السلام عليكم خوتنا، كالعادة جديد، السلعة القوية الباهية، موديل باهي بزاف، 140,000. عندنا تشوف les couleurs، قماش ما يشربش، les couleurs باهيين، مزال فيه les couleurs، فيه 12 couleur. زيد عندنا الافريكا هادي قماش ما يشربش toujours، دارت 160,000. les couleurs ومزال كاين les couleurs. زيد عندنا الموديل هذا باهي بزاف، les tailles حتى 2XL، تاع ربع حزامات بالقفالي. ورينا les couleurs، راه activé شوية زاكي les zones. voilà هذا دار 190,000 très bien. زيد عندنا هادي تاني لباسة دارت 140,000، فيها les couleurs بزاف. voilà زيد عندنا ال cache-cœur هادي midi à rayures باهية بزاف standard، دارت 120,000. ورينا les couleurs زاكي. زيد عندنا روب جيلاتين عاودت دخلت في ال grande taille، هادي من العيد ما جبناهاش، اللي راهم يسقسو عليها عاودت دخلت كالعادة 130,000. les couleurs باهيين بزاف ومازال كاين فيها les couleurs، طويلة قماش هايل، دارت 130,000. زيد عندنا الموديل هذا 100,000 standard باهي، دار 100,000. les couleurs هاليكم les couleurs، في les couleurs بزاف. voilà طويلة دارت 100,000.